السلام عليكم الناس الكل. اليوم ما جبت لكم موقع عالمي، موقع للربح اللي يحب يربح. الموقع هذا اسمه كاون. ان شاء الله بعد خليكم اللين ادخلوا بيه بحق عونوني، واني باش نعاونكم زادا كيف كيف باش تربحوا. وطريقة الاستعمال بتاعه سهلة برشا. الطريق الضمن اللي انت باش تشتري عصافر، والعصافر هذوك باش تجيب عظام. بعد العظام كل ساعة يعطيوك 50 70 عظام، والعظام هذوك متحولهم إلى فلوس. حاسي لو بعد ما توصل كيما تشوفوا أنا هناك عندي بريسك 66. كي تشوفها في البارات هذوك، بعد ما توصل 300 أقل من طون تجبدها. طريقة السحب مش صعيبة، فما موجودة في الطرق الكل: باي بال، الباير، الماستر كارد، الفيزا. حاسيلو الطريقة متاعو سامبل وماهيش صعيبة. كيما قلت لكم من بعد دونك نخليكم اللين متاع الانسكري بتاع السيت في كومنتير. ما تبخلوش عليا باش تعاونوني. دونك فما حاجة الأهمية اللي في الموقع هذا، ان انت كل ساعتين تاخذ بونيس. كيفاش تاخذ بونيس؟ تمشي البونيس جورنال، وكل ساعتين برسك يعطيك البونيس. كيما تشوفوا اني عندي مازلت كي خذيت. دونك وبعد داكشي كي توصل تحصل مونطون كيما تشوفوا 8.34. لهنيكية فما برشا أشواء في الفليس. هكا تشوفها، فما البيج، فما الفير، فما الجون، وكل واحد رسومه. وكل ساعة قداش يعطيك بالضبط. الحاجة الأهمية اللي انتي فما التحويل، تنجم تحول العظم إلى فلوس. ما ننصحكمش بها، مي انتوما حاولوا باش تشريوا الفلوس وتبيعوا العظام، وبعد داكشي تحصلوا البارات، والبارات تجبدوا بهم الفلوس. كيما 66 مازلت ما جبتش، اما عندي صحابي من برا بالحق. فما حتى توانسة فما الحقيقة معناتها جبدوا، اما جبدوا بالباي بال. دونك فما طرق مزيانة برشا فيه، ساهل. ولازمك ديما تتبعه. وراهو برشا عباد تحب كي تدخل، مثال دخلت من الأول صاي باش لازم طول المدة. راهو بالحق طول المدة باش تربح. راهو صعيب ياسر كان باش تدبر تدخل وباش تربح فلوس. انتي تتبعوا السيد ماكس خاص راح جاي تكونكتي، والعظام باش يقعدوا لك، والفلوس كيف كيف ديما تتطور، ديما المونطون تزيد. هذيك الحاجة باهية. والسيت هذا بريسك عنده أكثر من 3 سنين معناتها يخدم، موثوق، ومعناتها الناس كل تعاملت معاه ويربح. وإن شاء الله هربي معاكم. ما تنساوش باش تعملوا ابوني للشان.